حسن من قبيل هذاك خينا كيحفر وما عرفت شنو باغي يخشي. اجي نضربوا عليه، اجي نضربوا عليه، واقيلا شي شواف هذا. زيد زيد. اش كدير تما؟ اش كدير تما؟ اش كدير؟ حيد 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 من تما، حيد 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 حيد. حسن جبد جبد، شوف لنا هادشي. اجي اجي بلات، اجي بلات، اجي بلات. شوف اش كاين تما. ما كاين والو اخويا. ما كاين والو. اش كندير اخويا؟ ما كندير والو. ها شوف هذيك التقشيره ولا شناهي؟ جبد. ما كندير والو. ميكا. ها؟ ماك مخلوع؟ لا اخويا طلقنا. شد شي. شي ريش الدجاج. شي حاجة، شي حاجة. ولا النعام. شي حاجة اخويا. اش كاين تما؟ شوف هذيك التقشيره شنو هي؟ شنو هي التصويره؟ دخلنا عليكم بالله دابا، واش كتحشموا ولا ما كتحشموش؟ ها؟ واش كتحشموا ولا ما كتحشموش؟ بارك عليك اخويا طارق. نوجه واحد ال message لهاد العرافين والعرافات اللي صراحة اداو بزاف ديال عباد الله، وكنتمناو ان هاد الجهال اللي كيمشيو عند هاد الناس يفهموا حاجة وحده. انما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث اتى. لا يفلح الساحر حيث اتى. واغلب السحاره كتلقاه ساكن في شي عشه، كتلقى حالته مكرفسه، كتلقى تريكته مكرفسه، وقال لك السيدي هو كيداوي الناس، هو كيقلب لهم على القبول، هو وجهه ما فيهش القبول. هو بعدا ما مصوبيش، هو بعدا عادي يصوبي الناس، عادي يصوبي عباد الله. لا قوة الا بالله. هذا message للمغاربة كاملين، كلنا شفنا ديك البنية مسكينه اللي ماتت، بغينا تكون اخر وحده، يعني كانت ضحية ديال هاد المشعوذين وهاد المشعوذات، وكنتمناو اننا كلنا نكتفوا الجهود من اجل هاد الناس انه بدا طالهم يد العدالة ويتم الاعتقال ديالهم، لانهم تكرفسوا على عباد الله ديال بصح وتسببوا في وفاه واحد العدد كبير ديال الناس وامراض يعني ولات مزمنة. وكيتواصلوا معنا الناس عبر الخاص. اولا شكرا جزيلا لكم على التفاعل مع هذه الفيديوهات، وكذلك كنقول لهم بانه كاينه بوادر ديال الخير، والحمد لله انه من خلال التواصل ديال واحد العدد ديال الناس كاينه بوادر ديال الخير وكاينه واحد الصحوة. وانا وعدت الناس والمتابعين اننا غادي نتفاعلوا مع هذه القضية هذه ان شاء الله، باش تكون قضية راي عام ونكتفوا كاملين الجهود لمحاربة الظاهرة الخطيرة جدا. تحية كبيرة لكم.